المغاربة يوم على يوم التفكير ديالهم كيميل الثقافة الامريكية على الثقافة الاوروبية و surtout الفرنسيه. شوف الرفض ديال الفيزا علاش؟ هناك شكوك واقعية او معقولة انك ما ترجعش. دخلنا عليكم بالله. علاش واش ما فهمتش؟ واش قريتو ولا ما فهمتش؟ رفضوا لي الفيزا بكل تواضع، علما انه انا passeport اللي عطيتيه فيه شبعان فيزات. ال passeport اللي عطيته هو ديال اوروبا، كان فيه فيزا ديال اوروبا، وعلاش ما وفيه فيزا امريكان فيها 10 سنين. زعما صراحة على الخدمة، اما والله ما ندفع ليها، ولكن على الخدمة عندي خدمة وما خصني نمشي ليها. وتعنكيشه ما فهمتش علاش كيعنكشوا الناس بحال ما كيعنكشوا الناس فابور وتيكرهوا المغاربة فابور. عاود من الاول دفع وكيديو بزاف فلوس، ودابا فلوس اللي مشاو. شنو الحل في هذا المشكل؟ شنو الحل؟ وتخيلوا معايا الخوت، ال rendez-vous باش تلقاه راه كتشريه بالفلوس، راه ما كاينش ال rendez-vous، راه ما كاينش باش تاخذ فيزا. في العكس ميريكان وداك الشيء واضح، ال site تركرك والله ما كيطلبوا منك لا ورقة لا جوج. شافوا اللعيبة السلام السلام خاي، غدا جيت تاخذ فيزا كنت تاخذ 10 سنين. واي عندنا 10 ماشي بوحدنا بزاف. واش مشاو حرقوا في ميريكان؟ الله يهديكم، راه باين، راه باين اللي باين، راه باين اللي باين. فما كنفهمش هاد البيروقراطية، ما كنفهمهاش والله ما كنفهمها بالله.